السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما وحبابكم والاهل ديالكم وليداتكم اللي عزيز عليكم كامل اخواتي. اخواتي اليوم جيتكم بواحد الوصفه خفيفه وظريفه ان شاء الله. نهار جديد ووصفه جديده خفيفه بزاف، والوصفات اللي كيكونوا خفاف وما فيهمش بالعاديه المواد هادوك هما اللي كيكونوا وصفات صحاحين ووصفات اللي الانسان كيجبر عليهم. اخواتي العزاز، اليوم جيتكم بواحد الوصفه. كما كتعرفوا دابا السخانه والعراء وكنمشيو للبحر. اللي كيمشي انا في هولندا دابا ما مشيتش للبحر، ولكن ان شاء الله يا ربي باذن الله كنمشي حتى انا نتسخر ونجي السخانه والعراء، وكيجي بنادم ديك الحموره اللي كتكون في الوجه الزنقه. واخا كنعملوا ديك الكريمه الشمس واخا دعيا ما تحدي. خواتي الحبايب، راه الانسان هاد الساعه هادي خصو يحدي البشره ديالو مزيان، يحدي وجهه ويحدي يدو يحدي. حنا هي الشمس مزيانه، ما قلناش ماشي مزيانه، وفيتامين دي وديك الشيء، ولكن انسان الوجه ديالو واليدين ماشي مشكل، واخا يتحمروا هذاك الشيء ماشي مشكل، ولكن بزاف انسان يحدي البشره ديالو، لان البشره حساسه د الوجه. ملي كتعمل ديك البقع كحل وديك الكلف اللي كيطلعوا د الشمس، راه صعيب الحال باش تحيدهم. خواتي جبتكم هاد الوصفه والله اخواتي مجربه عندي وعند الاخوات اللي قرابين، وعند السيده اللي كتعطي لي هاد الوصفات، يعني عندها يعني طب بهاد الشيء، يعني طبيب هاد الاعشاب وديك الشيء وديك التجميل. هذه مجربه، واللي غيدخل الانترنت غيعرف مزايا التفاح. وما تجيكم غريبه باش جبتكم هاد الوصفه هذه اخواتي. هاد الوصفه انا قلت لكم الواحد ملي كيجي من البحر هيداك مطبوخ ويدوش يعمله ضروري لان سهله الحمد لله، والمتكونات كاملين في الدار وسهلين ورخاصين ما فيهم والو. اخواتي الحبايب، باش ما نطولش معاكم نبدا وبالمقادير، وانا كنخدم وانا كنقول لكم هاد الوصفه نيش كتصلح. عندي هنا واحد تفاحه، كما قلت لكم غتجيكم غريبه. هذه انا قلت لكم الخبز يابس اللي طحنته، الخبز عادي للدار سخنته، يعني الخبز عادي د الفرص ماشي د الزرع نقول لكم ولا شي حاجه، الخبز بيض. قال لك الخبز يابس مطحون، قال لك عنده واحد المزايا على الوجه البشره، قال لك كيعطيها شي خلايا، كيجدد لها الخلايا ديالها، وكيعطي المرونه من الوجه، كيرجع لها ديك المرونه. قال لك فيها شي فيتامين الخبز يابس، قال لك خيالي. انا ما نعرفش نهضر عليه كيف هضروا عليه الدكاتره، ودخلوا الانترنت وتشوفوا المزايا ديال الخبز يابس. انا هنا الصراحه تيبستو غير في الفران. ملي كان عندي الفران سخون طفيتو خليته برد شويه، وعملت تما ديك الطريف ديال الخبز، وكنطحنو وكنعملو في القريعه وكنعمل منه. وعندي هنايا باش نعمل له الصراحه هذه انا كنزيدها من راسي، لان جربتها وعجبتني. وما هي فيها غير تفاحه محكوكه بالقشور ديالها، وجدو المعلقه د الخبز مطحون، والحليب يعني الكامل طايب. ها هو انا طيبته في كاسرونه، ها هو سخون كتشوفوا الربو طالع منه. دابا نبدا معكم اخواتي، بسم الله على بركه الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. غادي نقطع واحد الطريف، لان انا باغا التفاح بغيت منه غير معلقه صغيره عامره بركه بالقشور ديالو كلشي ديالو. غسلتها اخواتي بالماء طايب باش كنحاولوا نزولوا له داكشي اللي كيكون هنا في الظهر التفاحه، ديك اللي دام اخواتي ما عرفنا ديالاش ديك الدواء اللي كيعملوا له. دابا انا غنحك هذا التفيفيحه ونرجع معكم بالقشور ديالها بكلشي ديالها باش ما نطولش عليكم الفيديو. اخواتي حكيت ديك التشطيار ديال التفاح بقشورو وبكل شيء. ها هو يعني اورت المعلقه، غادي نجبد واحد الطويصه فين غادي نخلط هاد الشيء. بسم الله. غادي نجبد
المعلقه صغيره كما كتشوفوا. ها هي المعلقه صغيره، ها داكشي اللي حكيت، معلقه صغيره تكون عامره. ها وزيدوا ديك حتى ديك المهمات ديال التفاح اللي حكينا، كبوهم حتى هما باش ما يضيعوش. وغادي نعمل اخواتي جوج د المعالق د الخبز مطحون، ها هو، ولكن ما تعملوش في الفران يطحن. اللي في المغرب يعملوا يتكرمش غير بالايله. وهنايا نهار ديك الايله كنخرجوا البركونه وكيبس لي ديك الطريف د الخبز، وملي ما كتكونش الايله كنسخن الفران ونطفيه ونعملو يتكرم تما. المهم انا عندي معبورين جوج د المعالق عندي هنايا، ها هما. ها المعلقه اخواتي الاولى وها المعلقه الثانيه كما كتشوفوا، ها جوج د المعالق مع معلقه صغيره التفاح. وغادي نعملوا لها اخواتي جوج د المعالق د الحليب الكامل طايب، ها هو، باش غادي يرطب ديك الخبز مزيان. الا ما رطب لكمش ديك الخبز ولا تيجبد معلقه د اللوح، انا كيعجبني نعمل معلقه د اللوح في الوصفات. الا خليو ديك الخبز حتى يرطب، عاود حاولوا تزيدوا له شويه د الحليب. الا ما جمعت لكمش مزيان ما رطبتش، انا غادي نزيد لها، لان هاد الوصفه هذه تقدر تخليوها معكم 3 ايام وتعملوها يوميا. فيما تجيو هيداك من الزنقه من الطبوخين وديك الحموره وديك الشلافط اللي كيعطيو الوجه ولا من البحر، تقدروا تعملوها عليكم، على الوجه ديالكم، على وجه البنيتات ديالكم، على وجه الوليدات ديالكم، ما تشوفوا العيال مشلفطين وحمر. هيداك انا غادي نزيد له ان شاء الله الحليب طايب باش ترجع لي بحال الكريمه. في الاول نعملوا لها غير جوج د المعالق حتى ترطب، من بعد او خفوها شويه بشويه اخواتي. ها هي كتعطي اخواتي واحد بيوطه للوجه ما نقول لكمش، وحتى اليدين. وهي هي كتشرب ديك الحليب وانتوما كتزيدوا لها. في الاول خلطوها غير بجوج د المعالق وخليوها ترطب. فين وصل ديك الفيديو يعني، وعطيها واحد الريحه مزيونه. وخا عملوا العواول زعما ولا عملتوها لهم على وجههم ما تخافوش. البنيتات الصغار كيبداو الوجه ديالهم كيحمر ويتقشر وداكشي ماشي مزيان للكبر ديالهم. انسان وليداتو يرد لهم البال. انا كنزيد لها الحليب وهي كتشرب ديك الحليب ديك الخبز، ولكن عملوا له ديك الحليب الكامل هنايا اللي كيقولوا له فول ميلك. وفي المغرب يشوفوا ديك الحليب اللي ماشي ديك الحليب ديال البلاستيك، ديك الحليب كيكونوا مزولين منه كلشي. دابا ها انا كيفاش رجعته نقدر نعملها على وجهي. انا كنعملها اخواتي وكنعملها في النبيره، والله الا كتجيب لي تقريبا 4 ايام ولا 5 ايام. الا كنت كنخرج يوميا ضروري ما كنجي كنمشي ديريكت نتوضا ونصلي ونعملها على وجهي. نغسل وجهي من ديك الكريمه ونغسل وجهي مزيان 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 بتيوطه الصابون. وساعتك نجي ونعد لها نطيب ديك الحليب ونعد لها زعما داغيه ما كدي لها وقت لا حتى حاجه. انا كنزيد لها هذه الصراحه الوصفه انا هادشي اللي سمعت عليها، ولكن اخواتي انا كنزيد لها حليب نيدو اللي هو عزيز عليا. انا الحليب نيدو والحليب لحظه وزيت الكوكو عندي في الدم. ها غادي نزيد لها غير المعلقه هذه، وغادي نحرك اخواتي مزيان. وانا الحمد لله وجهي دابا مغسول بالماء، ما غادي نمشي نغسل وجهي ما حتى حاجه. انا ما في وجهي حتى شي حاجه، غسلت وجهي بالصابون وجيت نعدلها. ماشي مشكل تكون باقيه دافيه وتعملوها، ماشي مشكل، لان ما فيها حتى شي حاجه كيماويه ولا اللي باش تاثرنا على الوجه ديالنا. هاتو كيفاش كترجع اخواتي بحال الكريمه معلكه، وتبارك الله مبيضه كتبيض. وديك الساعه سبحان الله ديك الشلافط وديك الحموره وديك الحاله اللي كتجي فيها من الزنقه سبحان الله من بعد اخواتي غنرجع معكم. تقاطع لي الفيديو، تقاطع لي الوقت، وغنرجع دابا. انا اخواتي خلطته مزيان مزيان. دابا شوفوا كيفاش رجعت بحال الكريمه اخوتي، شوفوا كيفاش النيه. ودابا نعملوا لها لا زيت لا حتى حاجه، هذه ما كنعملوا لها حتى شي زيوت، لان ديك الحليب ديالها
بسم الله. انا غنعملها قدامكم على وجهي ان شاء الله. بسم الله. انا كنخدم بصباعي واخا عندي ديك الشيطات الصراحه، وهذه كتقدروا تعملوا او تقربوها حتى الجفون د عينكم، تدوروها على الجفون د عينكم، ما تخافوش. انا غنعملها قدامكم، وتقدروا اخواتي تبقاو بها حتى نص ساعه. قد ما بقيتوا بها قد ما نتوما كتستافدوا منه. واش نحشيها في عيني؟ مهم ما تخافوش منه، حاولوا تعملوها من هاد الجهه هادي، من هاد الجفون هادو وفوق العينين. انا دابا غنبدا قدامكم ان شاء الله ونمشي نكمل في الدوش. دائما كيعجبني نحيد الشال ديالي باش كنستافد منه كامله. راها مزيانه اخوتي بزاف بزاف بزاف. هذا بسيطه الوصفه بسيطه، ولكن عندها واحد المزايا على الوجه ديالنا، لاننا هذه عندي مجربه دائما في الصيف. ما نكذبش عليكم، ما كنكليش بلا بها. كنعملها انا سمعتها شحال هذه من واحد الدكتور في يوتيوب، هو معروف لا داعي للاسم ديالو، الله يكثر خيره. زعما الصراحه شحال من وصفات ديالو عملتهم، ما نقول لكمش يا اخواتي. وانا قلت لكم انا عندي كتاب ديال الوصفات، فيما كنت كنجرب شي وصفه وكتعجبني كنكتبها. وعندي السيده اللي هي دكتوره د التجميل، الله يكثر خيرها، اللي كتعطيني وصفات صحاحين. ولكن دابا مشات فكنسي ان شاء الله حتى ترجع عاود. ما نقدرش نعيط لها ولا عندها فاكانسي هي، لان هي ولادها باقيين صغارين، مشات بكري. حنا باقيين هنايا كنستناو العيال يخرجوا من المدرسه. دابا اخواتي غادي نمشي فوق المرايه، بغرة المرايه، باش نعمل هاد الجفون هادو اللي فوق عيني. راه كيحيدوا هذيك الكحوله وهاد الزرقاء اللي تحت العينين كامله. جربوها اخواتي والله، زعما هذه بتجربتي، جربوها على حسابي. هاد الخبز يابس مطحون والتفاحه محكوكه والحليب نيدو والحليب طايب اخواتي، يوميا عملوها يوميا وخليوها على وجهكم شحال ما حبيتوا. ودائما اخواتي انا ما خرجاش من الدار باش عملتها في الصباح. دائما اخواتي الوصفه ديالكم عملوهم في العشيه، ولا تكونوا ما خارجينش بالدار، عملوا الوصفه ديالكم في العشيه باش كتعملوا المساج ديالكم. انا قلت لكم ودعملوا يعني انا كنهضر على الزيت، انا صراحه الله كنعمل على الزيوت على وجهي في الليل حكاكم باش ننعس. وداكشي اللي عندي الا الكريمات الشمس والزيوت ديالي اللي كنخلط في القريعه كاملين ونبقى نعمل بهم مساج على وجهي. اخواتي نتمنى يعجبكم الفيديو وما نكونش طولت عليكم ونكون خفيفه على قلوبكم. ونتمنى ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق ديالكم الزوينين، والناس الجدد اللي دخلوا لعندي مرحبا الف مرحبا على راسي. شكرا لكم شكرا لكم شكرا لكم بزاف، والقدام حتى هما كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وبلا بكم كل ادوات ماشي غير انا، بلا بكم ما كيسواو حتى حاجه حتى انا منهم. ونتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله، وتخليوا لي تعاليق زوينين بحالكم، راه كتفرحوني بالتعاليق ديالكم، ما كديرش عليكم، كتشجعوني وكتخليوني نفتش لكم على شي حاجه نجيبها لكم سهله مهله. والسيده اللي قالت لي ملكه جبنا الوصفات خفافين ما يكونوش فيهم المواد بزاف، انا ان شاء الله كنفتش غير على ديك الشيء. ونتمنى يعجبكم الفيديو وخليتكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله. غنمشي نحيد الشليول ديالي ونكمل على الماسك ديالي، ونمشي نغسلو ان شاء الله ونعمل له الكريمه ديالي د الشمس د النهار، لان انا في الدار واخا في الدار عندي كريمات الشمس ديالي د الدار. وصافي هادشي اللي قلتلكم، ونطلعوا ان شاء الله في شي وصفه اخرى. ونتمنى تعجبكم الوصفه ومشيو جربوها اخوتي على حسابكم على حسابي انا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.